السلام عليكم. هاي الغسالة اوتوماتيك سامسونج، الموديل مالتها هذا 12 كيلو WF 1124 XAU. هاي الغسالة طريقة عمل تيست مود إلها، أنا مود نعرف الأعطال. أول شي نضغط الرينز هاي والسبين، وبعدين نضغط الباور، كلهم ضغطة واحدة. هسه أنا راح أضغطن هاي الدقمتين ينضغطن سوا والباور تنضغط. من تشتغل هيجي، من تطلع الشاشة هيجي، يعني هنا أنا اشتغل السيستم مالتي. فمن هاي هذا نحول نسوي تيست. مثلا هنا نظام الايكو، هنا تيست. فهنا اذا نريد نعرف عطل الغسالة خلي هنا تيست يعني الغسيل، او السبين يعني العصر. ايوه خلينا نخليه على التيست ونضغط هنا ستارت. اذا ما بيها شي الغسالة بعدته هنا، وهنا انطانا رمز 3E1. هذا العطل هو متعلق بالموتور. اما الموتور، اذا الموتور يحتوي على حساس، الحساس هو المشكلة. اما هاي الغسالة فهي الحساس مالتها داخل الكارت، فيستبدل الكارت كاملا. هذا العطل متعلق ب3E1.